السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يتكرر كثيرا اتهام الملاحدة المؤمنين أنهم لم يؤمنوا بالله ولم يكونوا على دين الإسلام أو النصرانية أو اليهودية إلا بسبب انتمائهم الجغرافي. فتفسير الدين عندهم أنه مجرد انتماء جغرافي بحت لا علاقة له بالعقل، ويرون أن هذا الاعتراض اعتراض قوي. وأنا حقيقة دائما أعجب كيف يكون هذا الاعتراض قويا. طبعا ريشارد داوكنز في هذا الكتاب، كتابه The God Delusion وفي غير ذلك، يكرر هذا الاعتراض. انظروا معي في هذا المقطع من الفيديو عندما سألت امرأة ريشارد داوكنز، قالت له: ماذا لو اكتشفت لاحقا أنك كنت مخطئا؟ This is probably going to be the most simplest one for you to answer, but what if you're wrong? Well, what if I'm wrong? I mean, anybody could be wrong. We could all be wrong about the flying spaghetti monster and the pink unicorn and the flying teapot. You happen to have been brought up, I would presume, in the Christian faith. You know what it's like not to believe in a particular faith because you're not a Muslim, you're not a Hindu. Why aren't you a Hindu? Because you happen to have been brought up in America, not in India. If you've been brought up in India, you'd be a Hindu. If you were brought up in Denmark in the time of the Vikings, you'd be believing in Wotan and Thor. If you were brought up in classical Greece, you'd be believing in Zeus. If you were brought up in Central Africa, you'd be believing in the great Juju up the mountain. I mean, there's no particular reason to pick on the Judeo-Christian God in which, by the sheerest accident, you happen to have been brought up, and ask me the question, what if I'm wrong? What if you're wrong about the great Juju at the bottom of the sea? هذا جواب عجيب جدا من ريشارد داوكنز. ما علاقة السؤال بالجواب؟ المرأة تقول له: ماذا لو اكتشفت أنك كنت مخطئة؟ فيقول لها: أنت على الملة الفلانية، أنت نصرانية بسبب انتمائك الجغرافي. طيب يا داوكنز، ما علاقة هذا السؤال بهذا الجواب؟ الأعجب من هذا الأمر أن الذين كانوا يشاهدون انتشوا وبدأوا يصفقون بحرارة. وهذا الأمر عندي بصورة متكررة يكشف حالة الرعب التي يعيشها الملاحدة في الغرب. يعني يبحثون عن أي دليل ينصر مذهبهم حتى لو كان الاستدلال غاية في التهافت. وبالتالي تجد مثلا مع هيتشنز، عندما يتحدث هيتشنز الذي توفي منذ فترة ليست بالبعيدة وهو من أعلام الملاحدة، الرجل يقول كلام بسيط وأحيانا كلام سخيف وأحيانا كلام لا معنى له، وكل ما يتكلم الناس يصفقون. حتى أنه أحد الفلاسفة في أمريكا قال: أنا قررت التوقف عن المناظرة بسبب أنني مرات كثيرة أقول كلام قوي وحجة واضحة بينة والناس لا تفهم كلامي. فالملاحدة يعيشون حالة رعب، وبالتالي تفهم الآن لماذا يصفقون بهذه الحرارة والحماسة الساذجة التي تكشف أنهم لم يدركوا حتى أن الذي يحدثهم لا يقول كلام عنده معنى. سؤال في وادي وجواب في وادي. طيب دعونا الآن نتناول السؤال في ذاته. هذا السؤال في الحقيقة وهذا الاعتراض هو واحد من أسخف الاعتراضات، في رأيي واحد من أسخف الاعتراضات لأسباب. السبب الأول أن هذا الاعتراض واقع في مغالطة الأصل، genetic fallacy. ما معنى مغالطة الأصل؟ أن تأتي لي فكرة ما فتقول هذه الفكرة صواب أو خطأ بسبب أنها جاءت من المكان الفلاني أو الفريق الفلاني أو الشخص الفلاني أو الكتاب الفلاني. لا يمكن أن يكون هذا هو الطريق لإثبات صحة الشيء وعدمه. طريق إثبات صحة الفكرة أو خطأ الفكرة بالنظر في مطابقتها للواقع أو مخالفتها للواقع. هذا هو الطريق الوحيد، وليس أن ينظر إلى أصلها. بمعنى أنا من الممكن أن أكون مثلا أبيع شيء ما، أبيع كتب مثلا، وأقول لك: يا فلان تعال اقرأ هذا الكتاب، هذا الكتاب إذا قرأته سوف تستفيد وينمو عقلك. أنا عندي مصلحة الآن أن أبيعك هذا الكتاب لأحصل مال. هل يعني ذلك أن القراءة شيء قبيح؟ لا. طيب هذا الكتاب يتحدث في خلفية الكتاب المقدس، في
العهد الجديد ويكشف في صور كثيرة الجانب الخرافي في العهد القديم في قصص التوراة من خلال البحث الأركيولوجي وغير ذلك. أنا كمسلم أخالف النصرانية وعندي مصلحة دعوية وعلمية أن أقول لك هذا كتاب جيد لأنني أنا أعتقد أنه جيد. هل هذا يعني أن كلامي خطأ بسبب أنني أصل الدعوة جاءت من إنسان عنده مصلحة؟ لا، هو الأمر أيضا أشبه بإنسان يأتي لشخص آخر فيقول الشخص ما يقول الحروب التي تهلك وتسفك دماء الأبرياء هي شيء قبيح، فيقول له الشخص الآخر كلامك باطل لأنك ابن لبيئة تعظم قيمة الإنسان. لو أنك عشت في الزمن القديم لكان لك مذهب آخر، أنت متأثر بحضارتك ببيئتك التي تقول بأن الإنسان شيء يعني كيان له كرامة وشرف. يقول نحن في بيئتنا نأكل الإنسان، عندما نخاصم قوم آخرين نأكلهم أصلا فهل نقول إن الذي يعظم كرامة الإنسان وقيمة الإنسان قوله باطل؟ لا، هو أشبه أيضا بطفل يقول لطفل آخر ما تعلمته من أمر الرياضيات لا يصح وباطل. لماذا؟ لأنني لا أحب مدرسك أو مدرسك يدرسك هذه المادة لأنه يبحث عن مصدر رزق. لا علاقة لأمر أصل الفكرة بحقيقة الفكرة وصوابها. صواب الفكرة يكون بدراستها مستقيمة منطقيا داخليا مطابقة للواقع فقط. فهذا ما يفعله ريتشارد داوكنز، هو واقع في مغالطة الأصل عندما يقول لأنك أنت مسلم ولدت في بيئة عامة من فيها على الإسلام فانتماؤك للإسلام باطل فالإسلام باطل. طيب ما علاقة هذا بهذا؟ كيف تثبت أنت بهذا الاستدلال السخيف أن القرآن غير معجز وأنه لا يثبت لرسول الله صلى الله عليه وسلم معجزات وأنه لم يكن صادقا في دعواه النبوة وأن غير ذلك؟ ما علاقة هذا بهذا؟ هذا من سذاجات العقول، هذا من سذاجات العقول. هذه المغالطة خارجة عن أصل مجال مناقشة صدق الإسلام. التفسير الجغرافي للتدين لا يمس صدق الدين في شيء. حتى أنا عندما أرد على النصارى لا أقول للنصراني أنت نصراني بسبب أنك تنتمي لتلك المنطقة الجغرافية، هذا لا يدل على نصرانية باطلة ولا على أنه يجب عليك أن تغير دينك. عليك أن تغير دينك، أن تخرج من النصرانية للإسلام بسبب أن النصرانية فيها من البوائق والكوارث والمصائب كذا وكذا وكذا. الأمر الثاني، هذا الاعتراض الإلحادي يعود على نفسه بالنقد، لأنني أنا سأقول لريتشارد داوكنز أنت ملحد بسبب أنك تعيش في القرن 21 وآخر القرن 20 قبل ذلك، حيث انتشر الفكر الإلحادي في الجامعات وهيمن الفكر الدارويني في الجامعات بسبب انتمائك الزمني والجغرافي، زمني في عصرنا وجغرافي في بريطانيا، فأنت ملحد. لو أنك ولدت في بيئة أخرى وأنك ولدت في باكستان ودرست البيولوجيا في باكستان لكنت مؤمنا تكتب في الإعجاز العلمي في القرآن. أنت والملاحدة في كوريا الجنوبية والملاحدة في الاتحاد السوفيتي سابقا، عامة الناس كانوا ملاحدة بسبب تأثير البيئة الجغرافية، لكن ذلك لا يدل بنفسه على بطلان الدين ولا يتخذ حجة لإثبات فساد قول المخالف. فالاعتراض على جغرافية الدين أولا حجة في غير محل النزاع، لا علاقة لها منطقيا سببيا بإثبات صحة الدين وبطلانه، ومن ناحية أخرى هي تعود على نفسها بالنقد لأنها ستقول للملحد أنت ملحد لهذه الأسباب الجغرافية والتاريخية فإلحادك أيضا أنت باطل. الوجه الثالث في الرد على شبهة واعتراض جغرافية التدين القول إن أهم أعلام الفكر الذين ردوا على الإلحاد في الشرق والغرب كانوا في يوم ما ملاحدة. يعني في الغرب مثلا تجد أن مثلا أشهر كاتب رد على الإلحاد في القرن 20
وتوسعت يعني وانتشرت مؤلفاته بصورة كبيرة سي اس لويس. سي اس لويس الذي كان يدرس في كامبريدج كان ملحدا، وألف كتابه مير كريستيانيتي، وألف كتابه عن مشكلة الشر وغير ذلك، وهو الآن يمثل المدرسة التي تأثر بكتبه. أنشأ مدرسة فكرية كاملة يعني تستفيد من منهجيته في الجدل والمحاججة. أيضا الآن أنتوني فلو الذي كان أشهر ملحد في النصف الثاني من القرن العشرين، ثم عاد للإيمان في بداية القرن ال21 وألف كتابه There is God، وسدد ضربة قوية جدا للإلحاد، وكتب ريفيو مراجعة علمية لهذا الكتاب، كتاب The God Delusion. أيضا أليستر ماجراث له كتاب، أكثر من كتاب، أشهر الآن، أشهر من يرد على ريشارد داوكنز بلا منازعة هو هذا المؤلف أليستر ماجراث. هذا كتابه داوكنز جاد، وله مؤلفات كثيرة في الرد على داوكنز، وهو قد كان في يوم من الأيام ملحد. وغير ذلك من المؤلفين في العالم العربي مثلا، أشهر في القرن الماضي كمؤلف يعني للعامة، أشهر من كتب على الإلحاد صاحب كتاب حوار مع صديق الملحد وغير ذلك من المؤلفات، مصطفى محمود الذي كان ملحدا، صاحب كتاب الله والإنسان الذي قدم بسببه للمحاكمة بسبب إلحاده. أيضا العقاد الذي كتب في الإلحاد وكتب في الماركسية وغير ذلك وعقائد المفكرين في القرن العشرين كان ملحدا. عبد الوهاب المسيري الذي كتب فيما بعد الحداثة وكتب في أهم الأفكار الإلحادية في القرن العشرين، يعني واحد من الطبقة الأولى من المفكرين الذين كتبوا في الإلحاد في صورته، لا أقول في صورته طبعا المباشرة الإلحاد الجديد، وإنما في صورته الأيديولوجية التي تشمل الجانب الاقتصادي والسياسي والأخلاقي وغير ذلك. أيضا كان في يوم من الأيام كان ملحدا. فما تفسير إذن داوكنز لخروج هؤلاء الأعلام عن الإلحاد وتصدرهم من المشهد العلمي للرد على الملاحدة؟ كيف سيفسره تفسير جغرافي؟ هنا سيدخل في ورطة. فأنت تجد إذن أن الاعتراض الجغرافي على الإيمان اعتراض متهافت لا يقوم على ساق الحق، اعتراض بعيد أصلا عن مجال النظر والترتيب المنطقي بين المقدمة والنتيجة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.